وكل شيء جاهز لانطلاقة هذه القمة. الشغف الموجود لا يمكن أن تجده في أي رياضة أخرى. يجرب من مسافة بعيدة، كرة ارتفعت معها دقات القلوب. يلعبها نحو الطرف الأيسر، يحاول اختراق الدفاع بالتمرير، يلعب العرضية، يتخلص من الكرة بسرعة. والكرة تجاوزت الخط هنا. حلوة هذه التمريرة، قد تكون هذه فرصتهم، يمكن يسجل. حارس يتألق مثل الأسد اللي ينجح في الدفاع عن عرينة. تسديدة رائعة، لكن التصدي كان أروع من حارس المرمى. ردة فعل في منتهى الروعة بصراحة. الركنية الأولى في المباراة. يبعد الكرة بعيدا عن المرمى. تنزانيا يتطلع لاستغلال الهجمة المرتدة. تحول سريع في الملعب، تبدو خطيرة هنا. لم تكتمل فرصة، تخرج إلى رمية تماس. حكم يحتسب رمية جانبية. تعادل بدون أهداف مستمر. في الوقت المناسب يتدخل تنزانيا. لديه أسلوب لعب مميز، يعتمد على السرعة وفتح الملعب على جانبيه. يملك الفريق اللاعبين القادرين على تنفيذ هذه الخطة بنجاح في الملعب. ستشكل انطلاقات على جانبي الملعب الطريق نحو المرمى في هذه المباراة. هجوم هنا من اليمين. قراءة ممتازة من الدفاع. احتفظ بالكرة أكثر من اللازم. لا أعلم في ماذا كان يفكر، ما الذي كان يشغل باله لتضيع هذه الكرة. لم يكن هناك مجال لعبور الكرة. لونج باس جميل. بينية لا تخترق الدفاع، ربما عليه التفكير في حلول أخرى. نتيجة متعادلة 0-0. البينية حلوة الآن باتجاه الطرف الأيمن. قراءة ممتازة وقطع للكرة. يتغير الاتجاه نحو اليسار، يجرب حظه هنا وفشل في الإنهاء. أعتقد أنه كان يتخيل نهاية أخرى غير اللي شفناها أمامنا في الصورة. There will be 1 minute added time. موجود هنا لقطع الكرة. تأتي الصافرة معلنة نهاية الشوط الأول. أكيد كل فريق يشعر بأنه بحاجة إلى أفكار جديدة الآن من أجل التغلب على دفاع الخصم وتسجيل هدف الافتتاح. أعتقد أن الفريق قام بعمل رائع في الدفاع وحرم الخصم من أي فرصة على المرمى، وهذا أمر مهم جدا في كرة القدم. لكن من المهم أيضا أن يكون هناك خطة هجومية وعدم الاكتفاء باحتواء الخصم. شوط أول سلبي هنا، ونحن في انتظار الهدف الأول في الشوط الأول. عدنا هنا مع مجريات الشوط الثاني. لم يتمكن أي فريق من التسجيل حتى الآن.
تمريرة خلف المدافعين، اعتراض رائع للكرة. الآن باتجاه اليمين، كرة على الطرف ولكن عشوائية جدا. رؤية مميزة في هذه الكرة. مباراة بدون أهداف حتى الآن. بضغط قوي تمكن من افتكاك الكرة. هذه هي الثقة في الدفاع. يا ترى هل نرى أهداف في هذه المباراة أم تستمر السلبية؟ باص سيء لم يكن بشكل جيد في اللقطة الماضية، كان متوقع تكون أفضل. قراءة ممتازة للكرة، توقع ممتاز هنا. يحتاج إلى تركيز أكبر في المرة المقبلة. خطيرة، لقطة غير عادية. الله الله، هذا هدف لا يتكرر، هذا هدف خيالي، لقطة مستحيلة، هدف لا يسجل إلا لاعب من طينة الكبار. كانت اللمسة الأخيرة تدرس. Substitution. نتوقف الآن المرة الأولى من أجل التبديلات. الجزائر يسجل ويتقدم في النتيجة. الدقائق المقبلة ستحدد مصير المباراة، لا يجب السماح بأي خطأ يقلب من الأوضاع ويضيع التقدم. تروح الآن جميلة خلف الدفاع، لعبة رائعة الآن، تسديد، لا لا لا، بعيدة جدا عن المرمى. محاولة جريئة من دون شك، واعتقد انه ممكن نشوفه يجرب حظه مرة اخرى، ربما تكون نتيجة مغايرة. لكل من انضم الينا الان هدف وحيد هو الذي يصنع الفارق حتى الان، هدف مقابل لا شيء الان. البينية رائعة تمر، ممكن يحطها في المرمى. فعلها وسجل كرة في الشباك. لم يتأخر الفريق في تعديل الكفة، ينجح في إدراك التعادل. شخصي خطيرة الكرة، لا تشكل أي خطورة على المرمى. لا يوجد كلام هنا يعبر عن مدى الإحباط من ضياع هذه الفرصة. تنزانيا يقوم بتغييرات بالجملة هنا، خيار جديد الآن في الملعب لخلق تنوع هجومي. هذه هي طريقة معروفة في مثل هذه الأوقات، محاولة الاعتماد على الكرات الطويلة والعرضيات. كان يريد أن يلعب الكرة البينية لكنها ضاعت. يشتت الكرة بعيدا. There will be 5 minutes added time. الآن هجمة مرتدة عند المساحة الخالية على الطرف، يلا شوت. لا أعتقد أنه كان يخطط لهذا. يحاول صنع الفارق. الآن خطيرة، لم يضعها في المرمى. التحرك كان رائع لكن غاب الإنهاء هنا. التركيز مطلوب أمام المرمى. ربما تكون آخر فرصة يطلق الحكم صافرة بعد هذه الركنية. الكرة بالراس، أوه، مرت قريبة والآن صافرة النهاية.